السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم فيديو جديد على قناة للنجاح. عنوان فيديو اليوم غادي يتخصص الظاهرة التركيبية اللي هي المنادى، وكيلقاو فيها الوليدات بعض الصعوبة من حيث التمييز بين أنواعها وتعرف حكمها بكل سهولة. فالمنادى هو درس كيخص المستوى السادس ابتدائي وكذلك الخامس ابتدائي. فعلى بركة الله نبدأ. المنادى، شكون هو المنادى؟ المنادى هو اسم كيذكر بعد أداة نداء لاستدعائه، يعني استدعاء المنادى أو تنبيهه أو طلب شيء منه. ويتكون أسلوب النداء من أداة النداء والمنادى والطلب اللي هو الأمر الذي استدعيت من أجله المنادى. أداة النداء منها ما يخص القريب والبعيد، فأي أنادي بها القريب، يا أنادي بها القريب والبعيد، هيا أيا أنادي بها البعيد. والمنادى 5 أنواع: منادى علم مفرد، منادى نكرة مقصودة، منادى نكرة غير مقصودة، منادى مضاف، منادى شبيه بالمضاف. الآن ما أحكام المنادى؟ حكم المنادى إما مبني على ما يرفع به في محل نصب أو منصوب. مبني على ما يرفع به يعني إما ضمة أو ألف أو واو. ضمة في حالة الإفراد، ألف في حالة الرفع، في حالة التثنية، والواو في حالة الجمع، وهذه هي علامات الرفع المعروفة. ما هي أنواع المنادى اللي كتجي مبنية على ما يرفع به؟ هو العلم المفرد والنكرة المقصودة. فالعلم المفرد مبني على الضم في محل نصب أو مبني على ما يرفع به في محل نصب. أيضا النكرة أقول مبني على الضم في محل نصب، أو مبني على الألف إذا كان مثنى في محل نصب، أو على الواو في محل نصب إذا كان جمعا. منصوب، المنصوب يأتي المنادى النكرة غير مقصودة أقول منصوب، حكمه منصوب. منادى المضاف أقول حكمه منصوب. منادى الشبيه بالمضاف أقول حكمه منصوب. الآن ما الفرق بين هذه الأنواع؟ غادي نحاول اليوم إن شاء الله نتناول جزء أول باش ما يجيش الفيديو طويل، وإن شاء الله الجزء الثاني في فيديو قادم إن شاء الله. فاليوم غادي نتناول 3 أنواع من المنادى، اللي هو المنادى علم مفرد، والمنادى نكرة مقصودة، والمنادى النكرة غير مقصودة. المنادى النكرة المنادى العلم المفرد أسهل أنواع المنادى. لماذا؟ فإذا تعرفت شكون هو العلم وتعرفت المفرد فيسهل علي استخراج المنادى العلم المفرد. ما معنى العلم؟ العلم هو اسم شخص ولا اسم بلد أو لا اسم مكان معروف. المفرد يعني يتكون من كلمة واحدة، يعني هذا الاسم كيتكون من كلمة واحدة غير مركب. ما معنى غير مركب؟ يعني كاينين اسماء اللي كيتكونوا من 2 كلمات، مثلا عبد الله، فاطمه الزهراء، او من 2 الاسامي مثل محمد امين، نور الدين. اذا هذه اسماء مركبه كنبتعد عليها، ما نسطرش تحت منها ونقول علم مفرد، بل هي تدخل في انواع المنادى المضاف. مثال: يا أحمد اجتهد، أو يا فاطمة اجتهدي. أحمد اسم شخص، إذن هو علم مفرد، يعني يتكون من كلمة واحدة، إذن هو علم مفرد. تظهر عليه حركة الرفع، إذن هو مبني على الضم. إذن أقول نسطر تحت منه ونقول منادى مبني على الضم، حكمه مبني على الضم، إعرابه مبني على الضم في محل نصب لأنه معلم مفرد. إذا قلت لكم بأن تنقصد بالمفرد لا أقصد بها العدد، بل الكلمة التي تكون منها هذا الاسم، هل هي كلمة واحدة أو 2. هنا يا أحمدان، إذا ناديت شخصان يحملان نفس الاسم، يا أحمدان علم مفرد مبني على الألف لأنه مثنى. إذا رغم أنه مثنى فهو يتكون من كلمة واحدة وهو اسم لشخص، إذا يعني علم. نسطر تحت منه ونكتب منادى علم مفرد، حكمه مبني على الألف في محل نصب لأنه مثنى. الآن
المنادى نكرة مقصودة والمنادى نكرة غير مقصودة، وهاد جوج الأنواع كيلقاو فيها بعض التلاميذ بعض الخلط بينها. فالمنادى النكرة المقصودة ما معناه؟ هو اسم ونكرة مرفوعة زائد الطلب مباشرة أو الجملة. إذا تيسبقها بأداة نداء، يعني هنايا عندي أسلوب النداء: يا تلميذ اجتهد. تلميذ اسم نكرة يعني لا توجد مرفوعة يعني توجد الضمة، تبع طلب مباشرة اجتهد. ماذا أعني بالطلب مباشرة؟ يعني أنه لا يوجد بين الاسم النكرة والطلب أي كلمة أخرى. وكنركز على هذا الأمر لأن هذا هو باش غنفرق النكرة المقصودة عن الأنواع المنادى اللي جاية من بعد. إذا نركز على هذه المسألة ونفهمها بلغة الرياضيات: نكرة مرفوعة زائد طلب مباشرة تساوي نكرة مقصودة. يا تلميذ اجتهد، سطر تحت من تلميذ ونكتب منادى نكرة مقصودة مبني على الضم في محل نصب. يا تلميذان، هنايا التثنية مرفوع بالالف لان المثنى يرفع بالالف. انتبه، الالف الاثنين كتبين لي بان راه مثنى. نسطر تحت من تلميذان ونكتب منادى نكره مقصوده مبني على الالف في محل نصب. ايضا في حاله الجمع غادي نلقاو الواو والنون، وغادي نلقى الفعل في اخره واو الجماعه. اذا هذه جمله كتخص الجمع وجمع مذكر سالم مادام كنلقى الواو. اذا نسطر تحت من المهندسون ويا كتبين لي بانه نداء. اذا منادى نكره مقصوده مبني على الواو في محل نصب. المنادى النكره غير المقصوده. اذا المنادى النكره غير المقصوده هو ايضا اسم ونكره ومنصوبه ولكن بالتنوين، يعني جوج فتحات زائد الطلب مباشره او الجمله. المثال: يا تلميذا اجتهد أو يا تلميذا اجتهد. يا أداة نداء، تلميذا كتظهر عليها حركة النصب والألف ديال التنوين يوجد في آخرها. إذا اجتهد هو الطلب ولا يفصله بين الطلب، ولا يفصل بين الطلب والنكرة أي كلمة أخرى. وكنركز على هذا الأمر لأنه أيضا هو اللي غادي نميز به واحد المنادى جاي من بعد. اذا يا تلميذا اجتهد، حتى ولو انها غير ما مشكلاش وطلبوا مني انني، وغالبا راه الجمل كيتحطوا في الموحد ما مشكلينش. اذا انتبه لهاد الالف الى انا لقيتها في الكلمه او في المنادى وتبع الطلب، نسطر تحت من تلميذا ونكتب نكره غير مقصوده. لان شكون اللي غيبين لي النصب لهذا الالف؟ لان النصب ياخذ تنوين، النصب ياخذ الفا في اخره. ما حكمه؟ منصوب. ما إعرابه؟ نكرة غير مقصودة منصوب وعلامة نصبه تنوين النصب. يا تلميذين انتبها. إذا هذا المثنى والمثنى تظهر عليه في آخره ياء لأن المثنى ينصب بالياء، وياء المثنى تكون دائما ساكنة. انتبه، شكون اللي غيبين لي بأنه مثنى؟ هاد الياء. والفعل إذا كان ألف الاثنين. إذا نسطر تحت منه ونكتب منادى نكرة غير مقصودة منصوب وعلامة نصبه الياء لأنه مثنى. يا مهندسين انتبهوا. إذا جمع مذكر سالم ينصب بالياء، وياء ديال جمع المذكر سالم لا تأخذ سكونا فوقها. وشكون اللي غيبين لي بأن الفرق اللي يفرق لي بين الكلمتين؟ مثلا اللي عندي هنا مهندسين وهنا مهندسين كتكتب بحال بحال، ولكن اللي غيبين لي هو الامر اللي جاي من بعد منهما. المثنى غنلقى الالف الاثنين والجمع غنلقى واو الجماعه. اذا نسطر تحت من مهندسين ونكتب منادى نكره غير مقصوده ما حكمه منصوب. ولا طلبوا مني نعربو. اذا نكمل الاعراب ونقول منادى نكره غير مقصوده منصوب وعلامه نصبه الياء لانه جمع مذكر سالم. ونخلي الصوره واضحه قدامكم ونحفظ هذه القاعده، نحفظها كقاعده رياضيه ونقول: اسم نكره مرفوعه زائد الطلب يساوي نكره مقصوده، واسم نكره منصوبه وبالتنوين زائد الطلب يساوي نكره غير مقصوده. ونتمنى نكون فتكم ولو بقليل، وهذه هي الطريقة اللي تعرفوا بها التلاميذ عندي
واصبحوا يميزون بين هاد الانواع ديال المنادى. والى فيديو قادم ان شاء الله نكمل فيه الانواع المنادى المتبقيه وبعض التدريبات ان شاء الله. وما تنساوش تدعموني وتفعلوا زر الجرس وتشتركوا. ومرحبا بكم واهلا بتساؤلاتكم والى اللقاء.